ابو شريك. يا حبيبي. بكره عيد الام ها؟ طيب شو يعني؟ شو يعني؟ ما راح تعمل عيد ام لامك تاخذ لها هديه؟ لا. اوف كيف لا؟ شو في حدا لا؟ في حدا ما بيعمل عيد ام مع امه ويجيب لها هدايا؟ لا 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 يا رجل، ما توقعتك هيك. هي امك يا زلمة. طيب okay. معقولة بمناسبة عيد الام ما تحسب حساب امك ولو بهديه؟ عن جد ربي وتعبي. لا يا زلمة، مين قال لك ان انا عاق لامي؟ بس انا عندي كل يوم عيد لامي. اه ايه ايوه، يعني انت ما راح تاخذ هلا هديه لامك يعني تروح على العيد الام؟ لا بس انا كل يوم عم باخذ لها هديه. الله يخلي لك اياها يا رب. امين يا رب. انا امي عندي اياها في الدنيا كلها يا محمد. وانت قديش صار لك مو شايف امك؟ انا؟ والله صار لي سنة من عيد الام الماضي، من سنة والله تقريبا. اي والله هي بالمحافظة بعيدة من هون شغلة 10 ساعات، يعني انا هلا باسطنبول وهي بعنتاب. اوف يا زلمة، يعني انت متزوج شي هون لحتى ما عم بتشوف امك؟ لا والله. لكن ليش ما عم بتعيش معها؟ والله يا شريك بس ما عم بتحمل انه اعيش مع اهلي. انت بتعرف شوي الاهل يعني ما بدي احكي له، يعني الواحد ما بيقدر يعيش. انا لهيك بعدت عنهم احسن. قلت لحالي كل ما يصير عيد ام بروح لي زيارة لهونيك. معناتها انت اللي ما بتحب امك يا محمد، مو انا. لا انا بتشوفها من السنة للسنة مرة، كيف بتحبها؟ لك انت ابنها؟ ما بعرف شو بدي احكي بس لا ما تحكي يا رجل، والله فعلا ربي وتعبي. يمكن معك حق فعلا، يمكن لك انا معي الحق، لك غلط اللي عم تعمله يا محمد. مضبوط. بتعرف شغله؟ انا يا اما رح تجيب امي لهون يا اما رح اعيش معها. فعلا هيك الحكي، هيك الحكي الصح. مضبوط كلامك. بدون الام ما في حياة يا صاحبي، بدون طعمه، ما لها طعمه اصلا. ابدا والله ما لها طعمه والله. مشي معي خلينا نروح، وانا بكره مشان اكون بعدام. اليوم بالليل بطلع، بكره اكون بعدام. الله يستر. مشي. الله شو اشتقت للبيت. ماما. كثير اشتقت لك. وانا يا ابني. بعرف تأخرت عليكي بالسفر بس كنت مضطر يا عمري، كنت مضطر يا امي. الله يخليك سامحيني. الله يخلي لي اياك يا امي. ايه على فكرة بمناسبة انه اليوم عيد الام جبت لك هدية كثير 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 حلوة ورح تفرحي فيها كثير. هي معي بالسيارة هلا، بعد شوي بخلي الاولاد يطلعوا لك اياها لفوق. هدية شو يا ابني؟ انا بكفيني شفتك يا ابني، انا ما بدي شيء يا ابني. شوفتك هي هديتي يا ابني، ما بدي منك شيء. صار لك سنة غايب عني يا ابني، ما سألت امك شو محتاجة. ليش؟ ليش يا ابني ليش؟ بوس اجرك سامحيني يا امي، ابوس اجرك سامحيني يا امي. انا غلطت اني بعدت عنك، بس صدقيني من هاللحظة رح كون جنبك وين ما رحتي، ورح كون معك، ومستحيل عاد بعد عنك، لانه انت جنتي وانت دنيتي. انا غلطت يوم تركتك ورحت، بس هلا حسيت بقيمتك بالغربة. انا كتير تعذبت بالغربة من دونك يا امي. شو ما تحتاجي رح تشوفيني قدامك، وما عاد اطلع من هون الا ورجلي على رجلك. تمام يا عمري؟ الله يخلي لي اياك يا ابني، الله يرضى عليك يا ابني، الله يبعد عنك ولاد الحرام يا ابني. امين يا امي امين، وربي يخلي لي اياك ويطول بعمرك يا رب، لا يحرمني منك يا امي. قل لي يا ابني، تعذبت شي بالغربة؟ نمت وانت جوعان عطشان تعبت؟ مرضت؟ قلي يا ابني شو صار معك؟ أكلي همي يا أمي، رغم إني أنا كنت نسيانك حتى وأنت قاعدة ومتفكري فيني. فعلا قلب الأم على الولد وقلب الولد على الحجر. الله لا يحرمني منك يا أمي، لا ما كنت بحاجة حدا غيرك، ما كان ناقصني شي غيرك، ما ناقصني غير حنانك. أنا شفت الغربة ما حدا لحدا، وما حدا بيحب حدا، وما حدا بريد حدا يكون أحسن منه غيرك. ما كان حدا يريدني أنجح غيرك أنت يا أمي. الله يخلي لي إياكي ولا يحرمني منك. الله يخلي لي إياكي يا أمي. اسمعي يا أمي، أنا هلا قايم أروح بس أغير لبسي وأتحمم وأرجع لك، okay يا أمي؟ ما راح أطول عليكي، ما راح أطول عليك يا أمي. الله يخلي لي إياكي يا رب. يا رب الله يخلي لي إياه وما يحرمني منه يا الله. يا ربي ما ترجعني فيه يا رب.